ليش انتو لولانا كنتو حصلتوا يلي عندكم اياه؟ وليش انتو اذا خلصوا منا رح يبقى حدا يسأل عنكم؟ يا ساكتين، ما تعلمتوا شي من 90؟ جوهر الأزمة هو الوجود والدور والشراكة بدولة بتقوم على الإصلاح. واضح إنه في ناس بعد ما بلعوا استعادتنا للدور يلي شلحونا إياه من 90 لل2005. أنا اليوم بدي استعين بصديق هو سماحة السيد حسن نصر الله. يمكن أنتو معتادين على بعض القيادات السياسية والمرجعيات الروحية يلي اعتادت على السكوت نتيجة الخضوع والخوف على مصالحهم على مدى 30 سنة. منقلكن خلص stop. وبحيي بينا الكبير يا سيد حسن، بعرف انه رغم كل الاعتبارات يلي عندك ويلي حطتك على الحياد، انا بعرف انك ما بتخذل الحق.